انا قبل اللقاء قلت لهم انا هم عندي اخ توأم، بس للاسف ما حالفني الحظ، هو توفى. وهسه راح اعرفكم على الاستاذ حسين واستاذ حسن. ما راح اقدر اعرف منو الحسن استاذ حسين. هم مدرسين لغة انجليزية. مدرسين. صحيح؟ لغة انجليزيه، صح. ما شاء الله، حتى الاختصاص نفس الشيء، مو صحيح؟ احنا من الابتدائية لحد ما تخرجنا من الجامعة نفس الشيء. كلش نفس الشيء. حتى نفس الاختصاص. حتى بالثاني ابتدائي رسبنا اثنيناتنا بثلاث مواد عندنا. ونفس اثنيناتنا المواد. نفس المرحله. صحيح؟ اي ونفس والله. المواد. ليش؟ شلون؟ يعني مو هو طاح بثلاثة وانا هم وقعت بثلاثة ونفس المواد، وعندنا سنة نفس السنه، ولحد ما وصلنا الجامعة وتخرجنا نفس المرحله. وهاي يعني المرحلة مالتكم الدراسية كلها الناس ما تميز. ومن الاول ابتدائي لحد ما تخرجنا ما حد يعرف حسن من حسين، لا الاساتذة ولا كانوا الطلاب. يعانون من هذا الشيء كلش. زين، هسه تدرسون؟ احنا مدرسين لغة انجليزيه. زين، شلون تلاميذكم؟ شلون يتعاملون وياكم؟ مرات والله الطلاب يجوني يقولوا لي: استاذ، شو وقت تاخذنا محاضره؟ لما يصفر وهم طلابي. اضحك بوجهه، يعرف مو انا المدرس مالته، هو حسن دارسه. طبعا مشاهدينا الكرام، للمفارقه حتى الزواج مالتهم توأم، يعني زوجاتهم توأم. شلون قدرتوا تشوفوهم؟ وين لقيتوهم؟ شلون تعرفتوا عليهم؟ يعني هي صارت صدفة وتعرفنا عليهم، بعدين هي صارت السالفة وتقدمتوا لهم. وقدمنا لهم وصار الزواج. وصار عندكم اولاد؟ احنا هسه على الغرف كاتبين غرفة حسن، غرفة حسين. لا لا لا. ما حد يخرب. صحيح؟ زين. بس بداية سؤال. الزواج. خواتنا هم يشابهون؟ يشابهوني. زين، شلون تميزون؟ لا لا، احنا هم يعرفونا واحنا نعرفهم. يعني الاهل كانوا محتارين باثنين، هسه محتارين باربعه. احنا اهلنا يعني مرات والله يخربطون بيناتنا، يعني امي تقول لي حسين وانا حسن، عمامي ولا واحد يعرفنا، خوالنا ولا واحد يعرفنا. يعني زين. تخيل عندنا اطفال، احنا مرات ابني يروح الحسن يقول له بابا، بنت حسن أي والله. تجي لي تقول لي بابا، احنا نمشيها هلا بابا هلا. صحيح؟ وعلي. زين، علاقتكم هاي الثنائية من الهاي شنو اللي اختلفت بعد الزواج؟ اختلفت بس بالفلوس، كل من صارت فلوسه واحده. كنتوا سوا؟ كنا سوا. سوا، خاصة جيب سوا. واحد، هسه كل من وفلوسه. زين، ايش قد طولكم؟ 186. شنو الموقف اللي صار بعد وياك؟ هاي قبل شهر، احنا مدرسين، فنزل الراتب، راتبي ما نزل، راتب حسين موجود، راتبي ماكو. راجعت بي، قال اكو تكرار بالاسم. يابا احنا كل واحد بمدرسة يداوم. خلونا نجيب تأييد استمرارية من كل واحد يجيب من مدرسته، وديناها للتربيه. اخر شيء قالوا ما نصدق، يعني انا اخذتهن، قالوا ما نصدق، لازم تجيب اخوك وياك. فرحنا اثنين للتربيه، يلا نزل الراتب. اي والله. زين. هذا الشيء السلبي بينا. زين، انتم تطلعون ويا عوائلكم، زوجاتكم، وانتم توم وهم توم، هذا ما يسبب لكم ازعاج من الناس ينتبهون عليكم؟ اي. والله هي نظره المجتمع تصير علينا، لان احنا معروفين بال social media، حتى الموبايل الايفون يفتح على وجهنا اثنيننا، يعني اذا اسوي انا بصمة وجهي يفتح على وجهه. يعني فإحنا خصوصية من ما. خلال قناتكم ناشد شركة ايفون انه يسوون حل لهاي المشكله، يعني ماكو خصوصية بيناتنا. يعني انتم مثلا بصمة الوجه تنفتح تفتح على وجهه بالموبايل؟ وعلى وجهه. مو انتم حاطيها، بس هي تنفتح. إيه. هو مخلي هو بس, مخلي بس على وجهه. على وجهه هي تفتح. اجي انا افتحها على وجهي. زين، اكو اشياء بعد سرية بيناتكم والناس ما تدري بيها؟ يعني مثلا اذا راسي وجعني هو راسي وجعه. نفس الاخوان اللي التقينا بيهم. اي. هم كل توأم التوأم متماثل. المتماثل يصير هيك. إيه. مرات يعني هو بمكان، انا اطلع اروح للمكان اللي هو بيه بدون ما اقول له انت وين. معقوله؟ اي الله شاهد، يعني انا احس بيه هو موجود بهذا المكان.